ما شاء الله، دكتور سامي بيعمل فيديو عن موضوع الشعر ده، تلاقيه مش فاكرني. اتصل بيه وافكره بنفسي واخليه يعرفني ايه الحكايه بالظبط. الو، مين معايا؟ الو، ازيك يا دكتور؟ انا السيد، مش فاكرني ولا ايه؟ انا زميل الطفوله من ايام الكي جي 1. اهلا يا سيد. بس على ايامنا ما كانش فيه كي جي، كان فيه كتاب كده بيحفظ قران. يا دكتور انا السيد ابو الروس، سيد ابو الروس ابن المعلم ابو الروس الجزار. اهلا يا سيد، اهلا. قالوا لي انك هتعمل حلقه عن الصلع الوراثي، قلت اتصل بيك اسلم عليك واعرف ايه اخر الاخبار. شكرا يا سيد، بس جبت رقمي منين؟ يا دكتور انا حبايبي كتير وجابوا لي عنوانك كمان. قال لي انت دكتور في ايه؟ كيمياء الادويه. سبحان الله، نفس التخصص بتاعي، بس انا كيمياء الادمغه. تعالى زورني وانا هظبطك. عمالي جنب المقابر بتاع السكه الجديده. لا يا سيدي شكرا، متشكرين. قال لي يا دكتور الدواء الجديد ده حقن ولا شم؟ ولا بيتضرب بأنهاتها طريقه؟ بيتضرب ايه بس؟ لا ده لاصق كده، لزقه باتش كده بتتحط على الراس وعلى الجلد وبتطلع الشعر، ومفعولها بيدوم فترات طويلة جدا جدا أكتر من الحاجات اللي موجودة، يعني موجودة حاليا في الأسواق، اللي مفعولها بيروح بعد فترة بسيطة. وده بحث رهيب بيستخدم تكنولوجيا النانو، حاجة جديدة جدا جدا. البحث ده منشور في أكبر المجلات العلمية الأمريكية. على الله يا دكتور، أصل أنا تعبت قوي. ليه بس يا سيد؟ ده حتى الصلع ده له جماله وجاذبيته. عندك ممثلين كتير يعني صلع، عندك جيسون ستاتهام مثلا، ده من يعني شوف بقى، انت لو زي ده جيسون ده تبقى حاجة عظمة قوي. شكرا يا سيد، ممكن تقفل بقى علشان نكمل الحلقة؟ لا يا دكتور انا هسمع الحلقة عشان اقعد شوية كده واستفهم، وعندي شوية اسئلة. اللي اقول له يا دكتور، هو ايه سبب الصلع الوراثي وتساقط الشعر ده؟ اكتر من 50% من الناس بيعانوا من الصلع الوراثي، وده مش بس في الرجاله، هو طبعا معظمه بيبان في الرجاله، لكن في ستات بيظهر عندهم في صوره تساقط شديد للشعر، الشعر ما بيطولش كويس وبتبقى في حتت ايه يعني خفيف كده. فطبعا دي بيسبب مشكله نفسيه كبيره جدا عند الستات، وعند معظم الرجاله برضو بتتضايق منهم، وخصوصا ان معظم الناس الرجاله اللي شعرها يعني بإصلاع دي بيبقى في الأساس كان شعرهم ناعم وجميل جدا في أيام الشباب. فطبعا ده مهم وله تأثير نفسي كبير جدا. الصلع يا سيد بيحصل لما التغذية اللي رايحة لبصيلة الشعر بتقل بسبب قصور في الأوعية الدموية، أو حاجة بيسموها الإجهاد التأكسدي، يعني الضغط العصبي والاسترس العصبي. ده بيزود عوامل أكسدة والتهاب. تمام، العوامل الأكسدة والالتهاب ديت يا سيد بتموت البصيلة بتاع الشعر، وبتبوظ الأوعية الدموية وبتقفلها، فبصيلة الشعر اللي جواها تدبل وتموت وتقع زي ورقة الشجرة بالظبط. يعني الضغط العصبي هو السبب. منك لله يا أستاذ عادل. عادل مين؟ عادل إمام شهد عليا زور، مع إنه ما شافش أي حاجة. 25 سنة في التعب ده كله، 25 سنة. عشان كده انت بتقول الضغط العصبي بقى. معلش يا باشا. بص يا سيد على الصورة اللي هحطها لك هنا دي، ده اللي بيحصل ويخلي الشعرة تقع وما تطلعش تاني. بص على الرسمة الجميلة دي، الرسمة اللي عندك دي الحالة الأولانية دي، واحد عنده شعر وعنده بصيلات شعر كويسة. بص تحت كل بصيلة شعر كده هتلاقي فيه أوعية دموية، وريد أزرق وشريان أحمر، دم عشان يوصل الدم ويوصل الأغذية وتروح لبصيلة الشعر، وهي تصنع الشعرة وتغذيها وتطلعها عند الناس دي. أول ما الواحد يبدأ كده يصلعها ويكون اللي هي الحتت اللي هي الفيهات دي اللي بتطلع دي، تبص تلاقي ان يعني التغذية بدأت تقل، وبدأ الدم يقل، والأوعية الدموية بدأت تضيق. طيب مع مرور الوقت بالزيادة أكتر، وإصلاعي بقى اما يكبر كده بتلاقي إصلاعي خالص، الحتة اللي فوق دي كلها راحت، بيبقى الأوعية الدموية دي شبه اتقفلت، مقفولة وقلت، وبتقع الشعرة وما بيطلعش مكانها حاجة تانية، وتبص تلاقي الموضوع الصلع ده بيطلع.
تمام. بالاضافه بقى لموضوع الاوعيه الدمويه اللي بتقفل دي وتقل ديت، موضوع الاجهاد التاكسدي ده له اهميه كبيره جدا، وده اللي العلاجات الحاليه اللي موجوده ما بتتناولش له خالص. العلاجات اللي موجوده حاليا وبتيجي بتحاول انها توسع الاوعيه الدمويه، بتحاول انها تزود يعني الاكسجين والغذاء والحاجات اللي رايحه لبصيله الشعر عشان ترجع تطول تاني. بس اول ما توقف العلاج تبص تلاقي ايه، شويه شويه كده يرجع الوضع كما كنت وتتساقط الشعيرات تاني ويبقى فيه ايه مشكله. وايه رايك يا دكتور في الروجين؟ ف يعني اول حاجه المينوكسيديل ده موجود في السوق تحت اسماء كبيره جدا، اسمه روجين وريهير والكلام ده كله. بيستخدم اما بخاخه او مس على الشعر وبيطلع الشعر، بيجيب مفعول، ولكن انت بعد ما توقفه بيرجع الشعر ايه يقع تاني. بيشتغل ازاي بقى يا سيدي؟ ده بيشتغل ان هو بيوسع الاوعيه الدمويه، فبيزود الغذاء وبيزود المواد الغذائيه والمواد المنشطه لبصيلات الشعر عشان تطلع الشعر، لكن التاثير بتاعه بيبقى مؤقت. في كمان وطبعا كل الحاجات دي لها اعراض جانبيه، وهو ده اشهر واحد. يعني في كمان دواء يعني قصته عجيبه جدا اسمه RU 58841. ده في شركه فرنسيه كانت مطلعاه اصلا يعني علشان سرطان البروستاتا. فكرته ايه؟ فكرته ان يضاد عمل التستوستيرون ده اللي هو هرمون الخصيه اللي عند الرجاله. فطبعا لان في ارتباط بين الصلع وبين هرمون التستوستيرون عند الرجاله وحتى عند الستات اللي عندهم بيبقى نسبه التستوستيرون صغيره شويه. فهم قال لك ايه، اما طلعوا الدواء الشركه الفرنسيه ديت في السبعينات لقوه وهم بيجربوه على الفئران بيخلي الفئران تطلع لها شعر. فقالوا طيب ما احنا نخليه بقى دواء عال نحطه جلد ويخليه يطلع الشعر عند الفئران. المهم باين الدواء ده كان حظه نحس، وقبل ما يطلعوه يعني للبني ادمين والكلام ده على موضوع الشعر الشركه اتباعت وانضمت لشركه تانية، والشركه التانية ما اهتمتش بالموضوع ده خالص. فجت شركات تانية خدت حقوق انتاجه وبدات تجربه، بس حتى الان الدواء ده لم يصرح به نظرا لاعراضه الجانبيه، لان هو طبعا بيضاد عمل هرمون الخصيه التستوستيرون، فبيجيب اعراض جانبيه كتيره جدا عند الرجاله. فمفيش FDA بتاعت امريكا ما وافقتش عليه، وجميع الهيئات الرقابيه في كل الدول ما وافقتش عليه. بيتجاب بقى عن طريق النت بطريقه ايه تسريبه كده من ورا من بير السلم. فانا ما انصحكش يعني يا سيد انك تاخده خالص، ولا انصح اي حد ان هو يتعامل مع الدواء. طب وايه بقى الموضوع الجديد بقى بتاع النهارده اللي انت يعني عمال تقول عليه؟ ده حاجه جميله قوي. الجديد ان احنا عندنا النهارده اختراع يعني بيعالج مشكله الشعر دي من جذورها، من بصيلاتها. الحكايه ايه؟ الحكايه زي ما احنا قلنا يا سيد، ان عندك انت الاوعيه الدمويه دي ضيقت واتقفلت وبقاش موجوده، وبالتالي التغذيه اللي رايحه للبصيلات خلاص، وتبدا الشعر يموت. زائد ان كمان الخنقه دي بتزود عوامل التاكسد، مواد المؤكسده بيسموها ROS، ودي كلها مركبات جايه من الاكسجين، بتبدا تموت في الخلايا بتاع البصيله. فلما تموت خلايا البصيله الشعر ما يطلعش والكلام ده. فجوهم الجماعه بقى بتوع الصين، النهارده البحث جاي من الصين، وهو هتقول لي ده الصين دي خلاص اخترقت وعدت يعني وتجاوزت كل الحدود. البحث ده صيني، ولكن منشور في اكبر المجلات الامريكيه، وده اللي خلاني احطه. منشور في مجله اسمها ACS نانو، امريكان كيميكال سوسايتي نانو كيمستري، في الموضوع ان الامباكت فاكتور اللي هو معامل التاثير بتاع البحث ده 16، وده من اعلى المعاملات، والبحث يعني جيد وموثوق وموثق بالدلائل. على راس البحث ده في عالم كبير جدا اسمه جيان كينجاو. حط صورته قدامك هنا، طبعا اساميهم غريبه بس الراجل ده يعني جامد. عملوا ايه بقى الراجل دوت ومجموعه البحثيه معاه 15 واحد على البحث شغالين في الحكايه دي وعاملين اختراع لا تتخيلوا. ايه الحكايه بقى يا سيدي؟ الحكايه ان الناس الجماعه دول زي ما هتشوف في الصوره اللي عندك كده استخدموا تكنولوجيا النانو في حاجه كده، ماده اسمها السيريوم. السيريوم ده عنصر مضاد للاكسده، يقدر ان هو يقتل عوامل الاكسده والاجهاد التاكسدي ويوقفه تماما. وهم استخدموه في امراض تانية تابعه للكبد وتابعه الحاجات دي، وجاب نتائج هايله جدا. بس للاسف
ما كانوش عارفين يوصلوه لبصيلات الشعر، لانه لازم يتحط على الجلد ويدخل من الجلد لبصيلات الشعر ويمتص. فجوهم عملوا اختراع لا تتخيلوا يا سيد. عملوا ايه؟ جابوا مادة السيريوم دي وعملوها يعني بارتكلز كده، حبيبات صغيرة نانو، وغطوها بمادة تمام اسمها بولي ايثيلين جلايكول، زي ما عندك في الشكل كده، عبارة عن زي الشعيرات عشان اي حاجة تحط عليها تمسك فيها. وما كفهمش كده كمان، راحوا صابين الحبيبات المشعرة دي في كونز كده، يعني حاجة زي الإبر، في مادة تانية تشبه الجلد اسمها هيالورونيك اسيد. انا عارف الموضوع ده صعب عليك يا سيد، لذلك هعيده تاني معلش. احنا عندنا مادة اسمها السيريوم، المادة دي تقدر يعني تحل لنا مشكلة الشعر كله، تقلل الاجهاد التأكسدي وتقتل المواد المؤكسدة دي كلها، وتخلي الخلايا البصيلات تنعنش كده وتبقى متغذية تمام، زائد انها تؤدي الى انشاء اوردة وشرايين جديدة جوه البصيلة وتغذيها كويس. بس مشكلتنا يا سيد ان احنا مش عارفين نوصلها جوه الشعر. جماعه بتوع الصين دول اخترعوا الاختراع ده، جابوا الحبيبات الصفراء اللي عندك اللي شايفها دي وراحوا مشعرينها، حاطين لها شعيرات معروفه عندنا في الكيمياء اسمها البي اي جي. لما بنحب نشعر حاجه عشان نغير وصفتها الكيميائيه خالص، نخليها تبقى متناسبه مع الجسم. طبعا كل اللي انت ما تشوفوش بعينيك ده حاجات كده ما تتشافش ولا حتى تحت الميكروسكوب، ده حاجات دقيقه جدا. وراحوا صبنها في حاجه زي الابر. الابره دي ماده اسمها هيالورونيك اسيد، ماده من جسمك، ماده زي الجلد. وراحوا حاطين ده كله على اللزقه دي. بص كده عندك في الصوره في لزقه اهي، وجواها الابر دي ابر صغيره جدا مش هتشوكك، ما تخافش، ده ابر ايه طولها ما يعديش، ما فيش حاجه خالص، انت تحط اللزقه دي على راسك مش هتحس بحاجه. جواها الماده دي. هوب يا سيدي بقى، هات تحت كده عندك على الشمال، الزق اللزقه دي على الجلد، هيروح داخله الابر الصغيره دي في طبقه الجلد الصغيره كده، ويطلع منها الحاجات الجميله دي، النانو ده. اول ما يطلع منها بقى هيلاقي ايه؟ هيلاقي الجلد في الحته المصلعه دي ايه؟ هتلاقي مفيش يعني اورده ولا شرايين، يعني حاجه لا تذكر، وطبعا الحته من فوق صالعه زلط. وهتلاقي عوامل مؤكسده، بص النقط الحمراء دي الحاجات اللي هي عوامل مؤكسده، اللي هي اكسجين وحاجات بتبوظ، والدنيا بايظه خالص. هنكبر لك حته كده صغيره، هتبص تلاقي حبيبه النانو دي تعمل ايه على السهم. بص على السهم كده، هتيجي على العوامل المؤكسده الحمراء دي، بص بقى بعد السهم كسرتها. الحاجات المهيجه واللي بتيجي تبوظ البصيله الشعر دي قضت عليها وحولتها لميه H2O واكسجين، خلاص ما بقاش في مشكله معاهم. تمام. بص تحت بقى في نفس التكبيره دي، هتلاقي الاورده والشرايين اللي كانت صغيره كبرت اهيت ايه مع الوقت وبقت زي الشجره. يعني الايه، الامداد بالدم والامداد بالاكسجين زاد جدا. طيب بعد ما تحط الباتش ديت على دماغك، بص بقى للصوره على اليمين، بصيله الشعر بدات تطلع والشعيرات بدات تطلع، وادي شجر اللي ايه الاورده والشرايين كبر وبيغذي وبيدي اكسجين وبيدي تغذيه وبيدي مواد غذائيه كويسه للشعر عشان تطلع تاني. ميزه البتاعه دي ايه بقى؟ ميزتها ان هي بتقعد مفعولها فترات طويله جدا. المينوكسيديل هوب اول ما بطلوا شويه كده بص الشعر وقع. التاني ده اعراضه الجانبيه رهيبه. الحاجات اللي بخات والحاجات التانيه دي ابعد عنها خالص، ما انصحكش بيها. تلاقي الشعر طلع وقعد فتره طويله جدا جدا جدا، يعني شهور وشهور وشهور، ويفضل الشعر زي ما هو. ليه بقى؟ لان هو بنى شبكه شرايين واورده جديده، وقضى على الاجهاد التاكسدي اللي جوه البصيلات الشعر، فعالج المشكله من جذورها، وهيبقى افضل بكتير جدا. وفي نفس الوقت انا ما هحنتش ولا عملت حاجه ولا الكلام ده كله، ولا رحت قلت للمريض روح اعمل زرع عند الدكتور واعمل زرع شعر ويخاف من العمليه ويخاف من البنج، والدنيا تبقى معاه ايه، معاه يعني لخبطه. تمام. فكلها حاجات بسيطه لازقه تتحط على الشعر، ومواد السيريوم ديت كلها مواد امنه وليس فيها اي مشكله خالص. فيعني انجاز ورهيب. تمام. وهينزل طبعا السوق قريب. انا ما اعرفش امتى بقى، عشان ما حدش يقعد في الحلقه يقول لي هتنزل امتى وهتتباع بكام والكلام ده. انا بجيب احدث البحث ده لسه منشور يا ابني من كام اسبوع، 3 4 اسابيع. فبقى على بال ما ياخدوا موافقات وياخدوا الكلام ده ويحطوه على البني ادمين وبعدين ينتجوه وينزلوا لك الصينيين. الصينيين دول اسرع حاجه، يعني ممكن في ثواني تلاقيهم عملوا كل حاجه، وينزل ويجي لك هنا.
طبعا وقت قصير، ما اعرفش قد ايه بالظبط. والله يا دكتور استوعظنا واستفدنا حاجات كتيرة قوي، ونفسي اشوفك بقى واعزمك عندي كده واظبط لك الدنيا. شكرا يا سيد، ودي المعلومات اللي عندي عن موضوع الصلع وتساقط الشعر، ويعني ارجو انك انت بعد ما تستعمل الحاجات دي تبقى تقول لي ايه النتيجة، واتمنى ان انا ما اشوفكش في اي حلقة تانية خالص ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.